يا شباب عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده هنعمل الريندر الجامد ده. طيب، قبل اي حاجه بقى، انا جبت المشهد ده ازاي، او يعني جالي في دماغي ازاي؟ انا مبدئيا كده بخش على حاجه اسمها بنترست. تمام. طبعا كلنا عارفينه. بكتب مثلا فيزواليزيشن برودكت، او بخش على طول بشوف، يعني هو اكتر حاجه بتاع مصورين وكده. مش لازم تكتب 3 دي، انت ممكن تكتب عادي تصوير وممكن تاخد منه فكره. فاهم قصدي؟ طيب انا دورت كتير. تمام. يعني بصراحه في حاجات يعني توهم يعني انت ممكن تعمل اصلا الايد دي، انت ممكن تعمل الايد دي وتعمل الساعه دي. طيب عشان ما نطولش، انا عملت ايه؟ انا جبت الصوره دي. تمام. قلت عايزين نعمل زيها وبس في مشهد تاني اللي انتوا شفتوه. طيب نعملها بقى ازاي؟ طيب احنا دلوقتي فتحنا بلندر. تمام. هندوس على حرف الايه وندوس ديليت. احنا مش محتاجين ده كله. تمام. طيب هناخد الصوره وندخلها على بلندر وندوش الت ار والت جي عشان تبقى موجوده في الاوريجن اللي هو بتاعها. فاهم قصدي؟ يعني تبقى موجوده في الاوريجن اللي هو المكان بتاع الورلد نفسه. طيب هندوس ار على الاكس و90 وار على الزد و90. تمام كده. تمام. طيب هنجيبها بس جي وواي كده ونصغر. تمام. طيب المفروض بقى نعمل ايه؟ المفروض ننزل كيوب. تمام كيوب. تمام. ونجيب بس ده كده جي واي. نيجي نبص بقى. طيب قبل اي حاجه لازم تقف قدام الصوره بتاعتك شويه، تقول بقى ايه؟ ده ازاز، دي اول حاجه. وتاني حاجه دي كيوب. وتالت حاجه هو في حواف خفيفه من الجنب، لان مش طبيعي يعني حاجه ازاز ما تبقاش يعني ايه، تبقى حاده. طيب وتالت حاجه هي من جوه تخينه، يعني واخده سمك، غير الطبقات اللي بره دي الاعوجاج اللي هو يعني داخل حته داخله كده وحته داخله كده، والناحيتين كمان يعني داخلين لجوه، وغير التخن بتاع اللي جوه، السمك بتاع اللي جوه، غير بقى الليكويد، وغير الغطا طبعا اللي هو المعدن، والبخاخه دي اللي هي بترش دي برضو معدن. طيب احنا حللنا. طيب نعمل بقى بعد كده ايه؟ طيب احنا نزلنا كيوب صح؟ اول حاجه دوس على حرف الان وانت داس على الكيوب. طيب السكيل بتاعها كام؟ السكيل بتاع الكيوب هنا يعني جايب نص متر، وده مش منطقي. بصوا يا جماعه، الورلد بتاع البلندر عامل زي بالظبط الحياه بتاعتنا. طيب المفروض مننا ان احنا يعني ايه، يعني نفهم الموضوع اكتر. الموضوع سلس جدا. ده الورلد. طيب مش منطقي يكون الازازه تكون نص متر، فانت بتصغر كده اهو. بص بتصغر. بص صغر برضو الصوره عشان ايه تبقى جنبنا اهي كده اهو. شايف؟ هو بقى كده 35 مللي. ممكن ده تدوس كنترول ايه ودوس سكيل، دي مهمه جدا بعد ما تكبر اي حاجه او تصغرها. كنترول ايه وسكيل. ليه بقى؟ عشان انت لما تيجي تحط الخامات او تيجي تعمل سب ديفيجن هتلاقي الدنيا باظت، وتيجي تعمل سموز هتلاقي الدنيا باظت. طيب المهم، طيب احنا قلنا بقى نعمل ايه؟ نعمل كيوب. المفروض بقى نيجي ايه، نظبط بقى الشكل. اس وزد واس وواي واس وزد تاني. تمام. وكنترول ايه زي ما قلنا وسكيل. تمام. طيب محتاجه ايه تاني؟ محتاجه بقى نعمل لها الحواف بتاعتها. الحواف اللي ايه؟ اللي هي دي. احنا لسه ما حطيناش الحاجات اللي في الجنب لسه. لا احنا عايزين حواف. طيب مبدئيا كده، مبدئيا نرفع بس سنه كمان. تمام اس وزد وكده. انا شايف اللي هي كده لذيذه. ممكن سنه كمان. ماشي. كنترول ايه وسكيل. طيب زي ما انت واقف عليها وتدوس اديت مود اللي هي التاب، وزي ما انت برضو على حرف الايه، وتيجي كنترول بي اللي هي العاديه وتدوس، وهيظهر لك هنا قايمه. هتيجي على السيجمنت، لو قربنا بقى بص بقى كده، بص اللي هيحصل. بص لو دوسنا مثلا سيجمنتس ده واحد كمان، بص هتلاقي زود لك شويه نعومه. فاحنا عايزينها هنا 3 كده لذيذه يعني، فاهم؟ طيب المفروض نعمل ايه بعد كده؟ المفروض يعني ان احنا نديلها بقى سب ديفيجن. بص لو ادينا سب ديفيجن، بص شايف؟ بص كده عشان برضو انت ايه، نقفله كده مؤقت من هنا. بص واخد بالك؟ ممكن بقى ايه، بص بقى هنا بقى اللعب كله. الريندر دي سيبها زي ما هي.
وتزود الليفلز واحد كمان تبقى 2 و2. طب لو ريندر 3 لازم تعمل ليفلز 3، الريندر هي اللي ثابته والحاجات الثانيه هي المتحركه، يعني لازم تبني على الريندر عشان لما تيجي ترندر تلاقي الدنيا مظبوطه. طيب هندوس بقى شيد اوتو سموز، بص بقت معانا ناعمه ازاي، جميله اهي. طيب احنا المفروض بقى نعمل ايه تاني حاجه بقى؟ احنا قلنا تاني حاجه المفروض نعمل التخن من جوه. طيب ده بقى نعمله ازاي؟ دوس على ان بس عشان نشيل دي، ونيجي هنا على برضو زي ما انت على السوليديفاي على الموديفاير، وتيجي على السوليديفاي. تمام تمام. ممكن بقى تيجي على الواير فريم هنا كده والاكس راي وتدوس على رقم 3. تمام. بص اللي هيحصل، خلي دي مثلا على 0. تمام. وتدوس على شيفت عشان القيمه اللي انت بتحرك بيها وانت داس على الماوس تبقى القيمه ايه، خفيفه بالملي. يعني بص انت لو شلت مثلا الماوس بص هتبقى كبيره لا، خليك بالشيفت ويمشي بالراحه. انا شايف كده كمان تمام، حلو قوي كده ده. طيب المفروض بقى نعمل ايه بعد كده؟ دوس بس كنترول اس عشان نشوف هنسيبها فين. طيب ده هنا اهو كده مثلا. تمام. ادي احنا في بارفان راحت فين او سوشيال فين، برفيوم 4. طيب احنا ممكن هنحطها هنا اهو. طيب عشان طبعا الحاجه اللي جنبها كنت انا عامل قبل كده يعني. طب يا شباب طب يا شباب احنا دلوقتي سيفنا. المفروض بقى نعمل ايه؟ المفروض بعد ما حطينا التخن بتاعها، يعني سيب كل حاجه زي ما هي، حطينا خلاص التخن بتاعها. طيب بعد كده المفروض نعمل ايه؟ هنيجي نقف على الكيوب، والمفروض بقى تاني حاجه نعمل ايه؟ خلاص احنا عملنا البيفل وكل حاجه. تاني حاجه بقى المفروض نعملها ايه؟ المفروض نعمل البخاخه والغطا. طب نعملهم بقى ازاي؟ طيب اول حاجه احنا بنطلع كده واحده واحده، نعملها بقى ازاي؟ ندوس شيفت ايه وننزل مش وننزل سلندر. بص ينزل كبير ازاي؟ لا صغر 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 صغر. تمام. جي وزد وصغر تاني. دوس بقى على ايه عشان ترفع بقى؟ اس شيفت زد سوري، دوس على السوليد اس وشيفت وزد. ليه بقى؟ عشان يصغر من المحاور دي. شايف اس وشيفت وزد بتقول له انا عايز اصغر او اكبر من المحور بتاع الاكس والواي. طيب اس وزد كده. تمام. وممكن تنزل اس وزد يعني تخليها بالظبط كده. تمام تمام. طيب هو بيبقى طالع مثلا كده. طيب نعملها بقى ازاي؟ يعني احنا الشكل ده كده كده هو يبقى مخفي فمش هيبقى باين قوي. ممكن ندوس اي، دوس على الفيس ده وندوس اي وندوس اكسترود والفوق واي تاني كده مثلا واكسترود. انا شايف ان هي كده تمام. طيب المفروض بقى نديها سب ديفيجن، هتلاقي الدنيا اتصنفرت شويه بقت ناعمه شويه. بص ايه اللي حصل، شايف؟ دوس بس الليفلز 2. شايف اللي حصل ليه بقى؟ هقول لك انا ليه. لو اي حاجه بالشكل ده حصلت معاك كده تعمل ايه؟ دوس على التاب عادي ما تخافش، دوس على التاب عادي. طيب هي هنا محتاجه يعني ايه، سبورتد ليها، يعني حاجه تدعمها شويه في الحاجات دي عشان تبني الدنيا معاها شويه. نعمل ايه بقى دي ازاي؟ دوس كنترول ار. تمام. بص شايف الخطوط اللي بتظهر دي؟ احنا عايزين خط يقوم ايه داعمها كده لفوق. طيب زي ما انت كده لسه ما دوسناش هنا اهو، دوس كده وتطلع لفوق وتدوس كنترول ار وتنزل لتحت. كده ار برضو وتطلع لفوق، وار وتنزل لتحت، وار تطلع لفوق، وار وتنزل لتحت. تمام تمام جدا. بص كده شيد از اوتو سموز. شايف الجمال اهي. تمام تمام. طيب عايز تكبر مثلا يعني عايز تطول ده مثلا، حاسس لو عايز يطول سيكا اهو تظهر على الفيس ده. تمام. وجي سوري جي وزد. ممكن مثلا ايه بقى، شايف الايدج ده؟ عشان بص هي باظت اللي انت كبرت، عادي جدا تيجي على الايدج ده كده وجي وزد وتطلع كده اهو. شايف اهو؟ شايف الشكل بقى اللي باظ ده؟ لا ما باظ، زي ما انت كده على الفيس وتدوس اي. بص اي بص برضه تديها ايه، سبورت. طيب ننزل ده كده، ده جي زد تحت. تمام. طيب ندوس كنترول اس عشان نسيف. طيب زي ما احنا كده المفروض بقى نعمل الخطوه اللي بعديها، نعمل الغطا اللي فوق. نعمله بقى ازاي؟ زي ما انت على الكيوب
تمام، وتدوس شيفت دي، تمام، ودوس كليك يمين ودوس جي وزد وتطلع كده، تمام، وتدوس مثلا على رقم 3 عشان تجيب الواجهه من النص، ودوس اس وزد وايه وتصغر كده، شايف، وجي وزد كده اهو، بص حتى شايف، وممكن جي وزد كمان اهي، ممكن ايه تترفع ده كمان سيكا اهي، شايف اهو كده مثلا اهو، شايف. طيب اللي بعديه كده نعمل ايه؟ ندوس كنترول اس وندوس ده كنترول كده، سكيل سكيل، تمام، ادينا ظبطنا ايه السكيل. طيب احنا بعد كده بقى المفروض نعمل ايه بقى؟ خلاص بقى قبل ما نحط الازاز المفروض نعمل الاعوجاج ده، شايف العوجان ده اللي هو من الازازه من الجنب، نعمله بقى ازاي؟ ده حاجه سهله جدا. هتقف هنا كده على الكيوب اللي تحت، دوس تاب هنا كده، تقف على الفيس ده والفيس ده كمان والفيس ده كمان والفيس ده كمان، وندوس اي، تمام، وندوس اي كمان، بس كده، تمام تمام. طيب هتيجي على الفيس ده، تمام، وندوس جي واكس، تمام، سنه كده بسيطه، ممكن جي واكس تاني، او مثلا ايه ترجع كده جي واكس، شايف، تيجي على الفيس ده وجي واي، شايف اهو، جي واكس وجي واي اهو، شايف، تمام، حلو جدا اهو، اهو سموز، شيد اوديت سموز، تمام، دوس كنترول اس. طيب انا برضو شايف ان الغطا فيه سنه، طيب نعملها ازاي؟ برضو نفس الكلام، اي تصغر سيكا كده مثلا، ممكن مثلا ايه يعني ندوس على الاس وعلى المحور الواي كده، ممكن بقى نعمله على طول جي واكس كده، هنا نفس الكلام على الاي، ممكن نصغر على الاكس جي، سوري اهو كنترول زد اهو جي وواي، وتيجي هنا على الاي وتدوس على الاس وعلى واي هنا كده، وجي واكس، نيجي هنا كمان على الاي واس واكس، كبر سيكا، وعلى الواي، بص شايف شايف. طيب احنا بقى الخطوه اللي بعد كده نعمل ايه؟ احنا المفروض نحط الازاز، قبل ما نحط الليكويد هنحط الازاز. طيب هنعمل بقى الازاز ازاي؟ كده خلاص احنا مش محتاجين الصوره دي، تمام، دوس ديليت، دوس كنترول اس، ونيجي نعمل الازاز بقى. نعمله بقى ازاي؟ بص، وانت شغال بترندر او عايز تشوف المشهد تعمل ايه؟ دوس هنا كليك يمين وتعمل فيرتيكال سبليت عشان تقسم الشاشه، تمام اهو، كليك يمين فيرتيكال سبليت، دوس هنا كده، دوس على حرف التي ودوس على الان كده، تمام، عشان تلغي كل حاجه، اوكي، هنا كده مثلا اهو. طب نزل بس اهم حاجه كاميرا عشان لما نيجي نشوف المشهد، وتدوس الت كنترول صفر عشان تجيب المشهد من المكان اللي احنا واقفين فيه، وتيجي على الكاميرا، تمام. انا اي منتج انا بشوف ان هو ممكن يبقى من 100 ل 150 او ممكن 180 كمان، فانا هخليها 150، وتخلي الاوت بوت بتاعك تخليه اهو بتاع السوشيال ميديا اللي هو 1080 في 1900، بس انا كنت مسجله يعني وكده. طيب نيجي بقى الكاميرا هنا كده، تمام، ممكن توقفها كده، شايف كده، تمام، تيجي مثلا هنا على الورلد غمق ده على الاخر، تمام. هنيجي مثلا على الريندر، الريندر بقى بدل ايه؟ بدل ايف هتخليه سايكلز، ده بيبقى افضل حاجه يا جماعه عشان لما بتيجي تشوف الحاجه زي الحقيقه شويه. طيب وتشيل ده كده، تمام اهو. طيب وتجيب ده كده بس زي ما انت على الكاميرا، تمام. بص بقى يا معلم، مبدئيا كده، مبدئيا هننزل اي اضاءه اهي، بص اطلع اي اضاءه اهي، تمام تمام.
احنا ممكن ايه نجيب الكاميرا كده، ممكن نجيبها كده عشان بس ايه اهي كده ايه. طب يا شباب ظبطنا اهو الكاميرا. تمام. طيب المفروض بقى نعمل ايه بعد كده؟ هنيجي هنا على ده، على الكيوب اللي تحت، ونيجي على الماتيريال دي، مش دي الورلد، دي الماتيريال، وتدوس نيو، وتخلي دي تخليها جلاس. تمام. وتقلل الرفرنس على الاخر. تمام. طبعا انت مش هتشوف حاجه بس لسه. تمام. وتخلي دي ميتاليك، اللي فوق دي تخليها برضو تديها هنا اهو زي ما انت اهو، ما تغيرش حاجه، تديها ميتاليك وتقلل الرفرنس شويه والميتاليك سيكا. تمام. وتخلي دي ذهبي كده مثلا. بص يفضل يمسك كده الايه الاير دروبر ده ويمشي بيه كده. طيب واللي هي التاني القطعه اللي هي البخاخه دي، هي برضو هي كمان نديها برضو ايه ماتيريال اسود. تمام. واديها ميتاليك في الخفيف كده ونقلل بس كده. طيب انت مش شايف حاجه، طيب عايز تشوف الدنيا بدل الاضاءه، عادي جدا تنزل دي كده HDRI environment. تمام. هنا اهو HDRI، ممكن ننزل دي. طيب انا طبعا كنت منزل السترينث، ممكن نخليه ده بقى 1. بص الدنيا، بص الجمال. اتقرب كده، بص شايف ازاز اهو، الدنيا جميله اهي اهو. انا شايف بدل ما تكون ذهبي زي اللي في الريندر، ممكن نخليها برضو ازاز اهو، جلاس. جلاس. ممكن تنزل ريفرنس على الاخر. بص والله العظيم جمدان. طيب عايزين بقى نعمل الليكويد، نعمله ازاي؟ بسيطه. شفت وانت ماسك الكيوب ده، دوس شيفت دي وتدوس كليك يمين وسيبه، ودوس اس وشيفت وزد وصغر. تمام. هتصغره لجوه. تمام. بص كده، بص اهو. ممكن تصغر كمان اس بقى عادي، تدوس على اس عادي وتصغر. طيب زي ما انت عامله زي ازاز، هو برضو بيبقى ازاز. تمام. وتغير اللون وتخليه ذهبي او احمر، شوف اللي انت عايزه يعني بمزاجك انت. تمام اهو. شايف اللون بقى عامل ازاي؟ جمدان والله العظيم جمدان. خلي بالك والله العظيم انا بشارك معاك يعني خبرتي الضئيله جدا، اي حاجه بتعلمها بحب اساعد بيها الناس، لاني ساعات يعني ايه ممكن انت تفهمني وغيرك ما يعني انت ما تفهمش غيرك، فاهم قصدي؟ فهي على حسب كل واحد كل دماغه ايه. انا ممكن افهم من محتوى اجنبي انت ما تفهمش، ممكن انا يعني فاهم ليا طريقه معينه يعني بفهم بيها، فبس. طيب احنا عملنا كل حاجه. وادي البتاع الازازه اهي، البخاخه تقلل مثلا ميتاليك كده، ممكن مثلا ننورها سيكا. طيب ادينا شفنا الاضاءه، شفنا كل حاجه. طب انت مش عايز تشوف الحاجات اللي عايز بس ايه تعرف ان في اضاءه، طيب تعملها ازاي؟ طيب بص يا حبايب قلبي، بص يا اخواتي، احنا مش عايزين مثلا نشوف الشجر والحاجات اللي هي بتاعت الاتش دي ار اي، طيب عايزين نشيلها بس نحفظ الاضاءه بتاعتها، نعملها ازاي؟ نيجي على ريندر. تمام. وتيجي على كلمه فيلم وتخليها ترانسبيرنت. بص احنا محافظين على بس على الاضاءه، شايف شغل فاخر من الاخر. ممكن تصغر السيكا، صغر ليه انا بصغر؟ ده ليكويد والحاجه من جوه لازم من جوه عريض، انت ممكن ايه يعني ايه انعكاسات الازاز اللي هي بتاعت الليكويد شوفها، اصل انت لو كبرتها قوي بص هيبقى فيه سواد، لا انت ممكن ايه تصغر كده بس كده، وتيجي مثلا على الليكويد بتاعها، ممكن تديها مثلا ايه لون كده مثلا كده، حلو قوي ده. طيب دوس كنترول اس. طيب عايزين بقى نحط جذع الشجره ونحط الاضاءه بتاعت الشمس وندوس ريندر وندور ونقوم بسم الله بس كده. طيب نعملها بقى ازاي؟ طب يا شباب انا دلوقتي نزلت جذع الشجره، لو عايزين برضو تخش تجيبوها ازاي، انا كده هسيبها لكم، يعني هسيب لكم كل حاجه في الديسكريبشن. دي بتتجاب من موقع اسمه كويكسل، هتكتب مثلا ديد تري اللي هي مثلا شجره ميته ولا شجره اولد تري، هيجي لك الحاجات زي كده يعني واحسن. طيب الشجره نزلت هنا، اي حاجه عشان تيجي تحركها هي كده هي قطعه واحده، احنا ممكن نحركها
وفي ناس ممكن تعملها بالامتي، ده برضو مفيش مشكله، ده حاجه كويسه. بس احنا مثلا عشان هي ايه قطعه واحده عادي مثلا كده، تمام. ممكن بقى عشان نشوف المشهد كله مثلا نخلي دي فول اتش دي كده مثلا. طب يا شباب احنا دلوقتي ظبطنا بقى الكاميرا اهي، دوسنا على الصفر وظبطناها اللي هي الاوتبوت بتاعنا، خلينا اتش دي او ايا كان يعني، شوف اللي انت عايزه. ممكن تخليها عادي زي ما هي، تمام كده وبس كده، تمام. طيب انا شلت الاتش دي ار اي اللي هي من الورلد، شلتها خالص، حذفتها خالص، تمام. دوست هنا وشلتها، ودوست ريموف كانت هنا، شلتها خالص، وخليت ده زي ما هو واحد، وده خليته جراي، نورت الكلر بتاعه. طب دلوقتي يا شباب احنا ظبطنا المشهد اهو، عشان نجهز بقى نحط الاضاءه بتاعتنا اللي احنا هنرسمها. طب نعملها بقى ازاي؟ طيب مبدئيا كده احنا خلينا الاوتبوت بتاعنا خليناه اتش دي بالطول، يعني دوسنا على الصفر كده، تمام. نيجي بقى هنا كده، عايزين بقى احنا نرسم الاضاءه، نرسمها ازاي؟ والورلب برضو اللي هو الاتش دي ار اي انا شلته، تمام. تمام، دوس شيفت ايه ودوس على اللايت ونخليها سبوت، صغر ده، صغره خالص كده كده، جي وزد وتطلع، تمام. تيجي بقى على اللايت وتكبر الباور بتاعها، بص شايف، بص شايف اللي بيحصل اهو، بص. ممكن بقى انت تظبط ده كده اهو، تظبطها انت شويه. والله العظيم المشهد اجمل من اللي انا عملته. يعني انت ودماغك بقى، او ار خليها مثلا كده. انا ممكن اخش مثلا في الكاميرا، تعمل اللوك، خليها مثلا من ناحيه فوق كده، تمام. وبس. ممكن بقى تجيب على الورلد هنا كده، ممكن تزود السترينث شويه زي ما انت على الكاميرا اهو، بس كده. ممكن تكبر الشجرة الجذع بتاعها، وجي واكس كده، وجي وزد، ممكن تخليها كده، بص اهو، شايف كده مثلا، وجي اهو، تخليه كده بس. وكده الدنيا تمام معانا، احنا كده رندرنا الصورة، تمام. عايز مثلا يعني تحط مثلا حاجة وراها، انا شايف مثلا لو اتحط مثلا وراها، دوس مثلا كده ار وواي و90 وجي واكس ورا كده، ممكن تكبر، تمام، سكيل. ممكن تخلي بقى دي، تخليه اسود، تمام كده وبس. انا شايف ان هو كده الدنيا تمام. ممكن مثلا تزود الباور شوية كده، تيجي على الورلد تزود السترينث وبس كده. الدنيا كده تمام. ممكن بقى تدوس على الريندر وبس. واحنا لو وصلت لغايه هنا بقى، متنساش تعمل الفولو، السبسكرايب واللايك والكومنت والشير. وشوف احنا انت محتاجين ايه تاني في الكومنت اعمله لكم الدروس الجايه. يلا سلام.